مزيان بزاف. كان نفسي والله احط لهم اغاني مغربي واعمل لهم كل حاجة جميلة. اخواتنا الاعزاء في المغرب، ايه الحلاوة دي؟ ايه الجمال ده؟ ايه الروح دي؟ ايه الاصرار ده؟ ملعب الرباط استاد اكبر استاد في العالم. المغرب عملت استعراض القوة والثقل المتزايد والمتناهي للمغرب على المستوى الافريقي والمستوى العالمي. بانجاز فما 9 ملاعب، واول مرة يصير يلعبوا عليه زوج مباريات متتالية. معنى هذا انا كل منتخب دكتور عنده الملعب نتاعو، معنى عنده الملعب، ولكن المرة دي عنده الملعب التمرين نتاعو، ما يقعدش يلوج من هنا لهنا، فهمتي؟ bon هما يحضروا في كاس العالم تاع 2030 في تونس. فهمتي؟ هما 9 مالفرين يعني الفرق. 6 مدن. احنا زوج جمعيات يلعبوا في l'Afrique، الثالثة تلعب ماتش. Aucune Comparaison. معناها comparaison. خاطر 2000 2001 ما احنا كنا استعدادنا خير. Tout à fait، اما راهو في المغرب راه في عالم وحنا في عالم، والمغرب مشى لواحد الاتجاه ديال شد الطريق ديالو مع اوروبا وكل شيء، وافريقيا بقات في واحد الاتجاه. هذا غير ملعب واحد خربق العالم، ملعب واحد ديال مولاي عبد الله راه خربق العالم، مازال ملعب طنجه.